السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كي دايرين مع الصحة؟ صحتكم مزيانه؟ سمحوا لي ما كنتش نصور معكم، ما كنتش نحط لكم حتى حاجة جديدة، كانت عندي ظروف، كنت شوية مريضه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المتتبعين ديالي كاملين ما كنتو دايرين لاباس عليكم؟ انا كنتواجد قدام واحد الحانوت ديالنا، نيت المحل ديالنا، غادي جا شفتوه واني صوت الدبانه، واني ما عمري صورت معكم شي vlog شحال هذا قدام سميتو. donc انا كاينه هنا قدام الحانوت. دايرين لاباس عليكم؟ بخير. غادي ندور لكم الكاميرا تشوفوا الاجواء ديال الصباح كيفاش بحرا طالعه الشمس، الغروب هذاك سميتو، بحرا طالعه الشمس باقي سميتو، سمحوا لي عفوا قلت لكم الغروب. هاد الطبيله ديال الخبز، كنبيع الخبز. ها انتم الاجواء ديال الصباح كيفاش دايرة، بحرا طالعه الشميشه، مناظر زوينة، بحرا طالعه الشميشه. السلام. ها الشجيره ديالنا ديال الزيتون، واحد الجلسة زوينة هنا. الشانطي حنا دارنا راه قدام الشانطي. تبارك الله الخضوريه راه كاينه. نتوما شوفوا هاد المناظر الجميلة، مظاهر، سمحوا لي عفوا صبحت اليوم تالفه. مناظر جذابة. صبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي، وتدوز عليكم النهار زوين ما شاء الله بالسرور والسعادة والتفاؤل لينا وليكم وللمسلمين جميعا يا ربي. الشميشه فين طالعه؟ كتعاودوا تصبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي. دايرين لاباس عليكم؟ الله الا توحشتكم المتتبعين ديالي. اما مالين الدار خرجوا ليا الفطور ديالي، فطور بسيط، كويس ديال اتاي وزويته والخبيز تاع العواد تاع النور، قريعه ديال الماء كاس هوا. ايوا فطور بسيط تاع الناس الدراوش. ايوا هانتوما فطروا معايا ان شاء الله يا ربي، الا قبلتوا عليا فطروا معايا. ان شاء الله يا ربي. وتعاونوا معايا، راه طاحت ليا القناة بزاف، طاحوا ليا السوايع، بقات عندي حتى ساعة. وتعاونوا معايا خوتي، الله يجازيكم بخير، وما تردوهاش في وجهي، الله يجازيكم بخير. وتعاونوا معايا بزاف ب like واشتراك و abonner باش طلعوا ليا السوايع. بسم الله. كويس عتاي ديال النعناع. فضلا ماشي امرا، الله يجازيكم بخير، تعاونوا معايا نرحم بها الوالدين. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الصحاب ديالكم والاصدقاء المقربين ديالكم. الدبان صباح اليوم مجهد. خبيز تاعي منورها تاع العواد، شوف كي شتي كي جا في كوكو زوين مع زويته بلديه. كاين تيقول زيت العود، كاين تيقول زويته بلديه، هذا الشيء اللي كاين. شتي كي جا في كوكو زوينة. دخلوا للقناة ديالي وشجعوني وديروا لي j'aime و abonner ورفعوا الجرس، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ولا الاصحاب ديالكم، وتعاونوا معايا. رانا تهبطت لي القناة بزاف، طاحوا لي السوايع، وتعاونوا معايا والله يجازيكم بخير. وشكرا لكم ونهاركم مبروك، كنتمنى لكم السعادة.